السلام عليكم التلاميذ الجديدة مشتركين مين غنكملو على كل توقفنا توقفنا على عند فونكسيون بارابوليك. دونك غنشوفو دابا فونكسيون ايبربول. فونكسيون ايبربول هي دالة الهدلول بالعربية. هدلول هي اي فونكسيون كتكتب على شكل اف دي اكس كتساوي ا على اكس avec a différent زيرو، باش مندخلوش عاوتاني في الحالة اللي شفنا في لا فونكسيون بارابوليك، يعني ما تكونش فونكسيون ايكال زيرو اللي هي فونكسيون كونستانت اللي هو محور الافاصيل. ندوزو بخومي كيستيون اللي هو ديتيرميني دومين ديفينيسيون. بالنسبة للكونديسيون اللي عندي في لا فونكسيون، عندي دي دو اف ou bien دي دو اف ايكال اكس appartient à R. المشكل اللي عندي في الدومين ديفينيسيون عندي الكوسيون، يعني عندي المقام. دونك الشرط ديال المقام اللي عندي في المقام هو اكس يكون ديفيرون زيرو. كتعرفو بان المقام ما كيساويش صفر. دونك تستعمل هنا ضغط نيميريك يعني اكس est un nombre appartenant à R بليس انفيني، ولكن اكس قالك ديفيرون زيرو. دونك نحيد ليليمون اللي قالك خص اللي هو زيرو. دونك حيد زيرو، دونك اش غيبقى ليا هو من موان انفيني زيرو بليس انفيني. دونك الانترفال تفرق زيرو، دونك هو موان لانفيني زيرو انيون زيرو بليس انفيني. دونك هذا هو الدومين ديفينيسيون. دوزيام كيستيون étudier لا باريتي ديال اف. بالنسبة لا باريتي كونديسيون هو ان خص اون موان اكس ينتمي مجموعة التعريف. إلا رجعنا لدي دو اف عندي كيبان بأنه مجال مفرق بصفر، يعني متماثل بنسبة صفر. يعني أي عدد خديتيه هنا تاخد المقابل ديالو هنا. مثلا واحد راه كاين موان زان ناقص واحد هنا، جوج ناقص جوج كاينة هنا. دونك الأعداد قاع كتنتمي والمقابلات ديالها دي دو اف. دونك نحسب اف ديال ناقص اكس كتساوي في التعويض عبارة عن عدد. دونك ونعوض ناقص اكس اللي غتساوي ناقص على اكس. دونك اللي هي ناقص هادي هي الدالة اف دو اكس ناقص اف دو اكس. دونك كيما كتلاحظوا ناقص بقى على برا. قلنا بأنه إلا كانت اف دي ناقص اكس كتساوي ناقص اف دي اكس، كنقول بأن لا فونكسيون اي بير. دونك اف اي بير امبير باردون امبير. دونك الدالة فردية. شنو هو عاوتاني الدور ديال الدالة الفردية؟ افترض ان هذا هو المعلم. قلنا لا باريتي ديال لي فونكسيون، يعني الزوجية ديال الدالة كتعاونني ندرس الدالة. يعني الا كانت فردية ولا زوجية يكفي انني ندرس غير على النص ديال المجال. يكفي انني نرسم هنا ونستنتج المقابل، المجال المقابل. كما غتشوفوا ان شاء الله في التتمة ان شاء الله في سيزيام وفي بكالوريا ان شاء الله كنا نقسمو الدالة المجال. نفترضوا ان الدالة درستها انا في زيرو بليس انفيني، درستها ورسمتها هي هادي. دونك يكفي انني نستنتج نقول بان دالة امبير دونك غيكون متماثل بالنسبة للمركز ولا اصل المعلم. يعني التماثل تقريبا يكون بحال هكا. بالنسبة لطو دو فارياسيون، طو دو فارياسيون قلنا كيعاوننا نجبدو جدول تغيرات ولا طابلو دو فارياسيون ديال لا فونكسيون. دونك نعتبرو اي بي. هنا عندي نفس، يعني ناخد عدد اخر من غير لحقاش عندي اف دي اكس كتساوي على اكس. دونك نتجنب العدد دونك ناخدو اف دي سوا اكس كينتمي دي دو اف y
TDF avec la condition toujours x يخالف y. دونك إلا غنحسب أن القاعدة ديال طو دو فارياسيون ديال لي x y معدل تغير x y هي f دي x ناقص f دي y على x ناقص y. قلت لكم ردوا البال، تاخد هنا ترتيب وتاخد هنا ترتيب، نفس الترتيب اللي خديتيه في البسط هو اللي تاخد في المقام. لا عوضت هنا f دي x هي a على x، f دي y غتكون هي a على y. دونك هي a على y x ناقص y. قلت لكم القاعدة هو انني خص هذا المقام نحاول نتخلص منه. نوحد المقام واحد هو x y. دونك a عامل y ناقص x في y في a x على x ناقص y. نهبط المقام يولي عندي x y عامل x ناقص y ax ay ناقص ax. نعمل بالناقص a ونشوف تعطيني x ناقص y على x y عامل x ناقص y. إلا اختزلت يبقى لي ناقص a على x y. a appartient à r étoile. دابا إلا بغيت نستنتج الإشارة حقاش طو دو فارياسيون x y اللي وصلت ليه هو هذا، واش ممكن نستنتج الإشارة أصلا أنا منعرفش واش موجب ولا سالب، و x و y تا هما معرفتش الإشارة ديالهم. دابا خصني ندخل في الحالات، إذا كان a موجب ونناقش x و y نفس الطريقة عاوتاني. إذا كان a سالب ونناقش الحالات ديال x و y على حسب المجال. بعد ما حسبنا الطو دو فارياسيون تلاقينا بأن الطو دو فارياسيون x y هو ناقص a على x y. دونك غنناقشو هنا الحالات. دونك ناخدو a موجب ونخدمو على مجال. ناخد سوا x مجال موان انفيني زيرو y موان انفيني زيرو. دونك إلا خديناهم في هذا المجال x أكبر قيمة يمكن نوصلها هي صفر، غيكون نيجاتيف. ميم شوز y غيكون نيجاتيف. دونك هنا كنحاول نأثر الطو دو فارياسيون. دونك الجداء ديالهم x y غيكون جداء عددين سالبين غيكون موجب. عندي a خديتو في هاد الحالة موجب، غنأثر مع الناقص هادي. دونك الناقص a غيكون نيجاتيف. دونك a نيجاتيف و x y بوزيتيف. إذا ناقص a على x y موجب على سالب غيكون نيجاتيف. في هاد الحالة طو دو فارياسيون x y غيكون نيجاتيف. بقى لي المجال الثاني اللي هو زيرو بليس لانفيني سوا x في هذا المجال اللي هو زيرو بليس انفيني y زيرو بليس لانفيني. خديتي العددين في هذا المجال الإشارة ديال x غتكون موجب، أكبر
أقل قيمة دابا هي زيرو. ميم شوز إيكغيك. الوغ إلا درتي التأطير ديال توت فارياسيون نبدا بإكس إيكغيك جوج عدد موجب غيكون موجب. خديتي في هاد الحالة في الحالة ديال موجب موجبة، دونك ناقص غادي تكون سالبة. دونك دابا وصلت القيمتين اللي موجودين في التوت فارياسيون. اذا ناقص على اكس إيكغيك موجب على سالب غادي يكون سالب. اذا تي بي يكون نيجاتيف. قبل ما ندوز لهاد الحالة نجبد الطابلو دو فارياسيون ديال هادي اكس اف دي اكس الدالة مجال التعريف ديالها قلنا هو اللي كنكتبو هنا هو من لانفيني زيرو بليس لانفيني، والدالة هي اف دي اكس اللي كندرس هي اف دي اكس هي على اكس. السؤال واش ممكن نعوض نحسب اف دو صفر، يعني الصورة ديال صفر فاش تقول امبوسيبل يعني اصلا هي ما كتندمجش لمجموعة التعريف، كندير شي حاجة كتابة غير رياضية كنديرو دوبار. في الحالة الأولى في موال لانفيني زيرو تلاقينا طو دو فارياسيون هي هادي سالب. دونك طو دو فارياسيون تلاقينا سالب في هاد الحالة هادي، دونك الدالة غتكون تناقصية. نمشيو للحالة الثانية اللي هو في زيرو بليس لانفيني المجال الثاني. تلاقينا بأن طو دو فارياسيون حتى هي سالبة، دونك الدالة حتى هي تكون الطو دو فارياسيون سالب، إذا الدالة تكون تناقصية. دونك ممكن في الحالة الأولى نلخصها في الطابلو دو فارياسيون ديالها بلا ما نعاودو هاد السؤال. ولكن هنا كلشي إلا كان موجب. نمشيو دابا الحالة ديال كان سالب، دونك سي هاد الحالة هادي يكون سالب. نخدمو على هاد الحالة هادي ونخدمو عاوتاني في المجالين ناقص ما لا نهاية صفر وصفر زائد ما لا نهاية. سوا نفس الطريقة اكس كينتمي للمجال موال انفيني زيرو، إيكغيك كينتمي لموال انفيني زيرو. دونك خديتي العددين هنا غيكونو سالبين، يعني إيكغيك غيكون سالب. خديتي في هاد المجال نأطر الطو دو فارياسيون. الوغ الجداء ديالهم جداء عددين سالبين يكون موجب. انت خدام في الحالة ديال نيجاتيف، عندي نيجاتيف إلا ضربت في الناقص غادي يكون موجب. لاحظ معايا موجب و اكس إيكغيك موجب في الحالة ديال موال انفيني، دونك ناقص على اكس إيكغيك غادي يكون موجب. استنتاج بأن الطو دو فارياسيون موجب فين في هذا المجال. نمشي دابا للمجال الثاني. دونك في المجال زيرو بليس انفيني سوا اكس في المجال زيرو بليس لانفيني إيكغيك في زيرو بليس لانفيني. إذا إلا خديتي اكس و إيكغيك في هذا المجال غادي يكون اكس كبر من صفر إيكغيك كبر من صفر. دونك الجداء ديالهم اكس فوا إيكغيك غيكون موجب. نيجاتيف انت خدام في الحالة ديال نيجاتيف، الوغ ناقص غادي يكون سالب موجب باردون صحو. دونك موجب مع موجب
إذا ناقص على إكس إيكغيك غيكون موجب. فينالمون غتستنتج بأن الطو دو فارياسيون إكس إيكغيك موجب. دونك كيما درنا ممكن نلخص هادشي كلشي في جدول التغيرات اللي نسميو طابلو دو فارياسيون. الدالة اللي خدامين عليها هي اف دي اكس على اكس. كما قلنا ما يمكنش نعوض بصفر، كاين تمثيل المجال التعريفي دونك غيكونو دوبار. الا شفتو معايا الطو دو فارياسيون في المجال الاول اللي هو زيرو موان انفيني صفر، طو دو فارياسيون موجب. اذا الدالة الا كان طو دو فارياسيون موجب في موان انفيني زيرو غتكون الدالة تزايدية. نفس الشيء بالنسبة للمجال زيرو بليس لانفيني، طو دو فارياسيون موجب، دونك الدالة تزايدية. دونك هذه هي خلاصة في جدول التغيرات في الحالتين ديال ا موجب ولا ا سالب. دونك هنا غادي نمشيو نرسمو الشكل تقريبيا. بقى لنا اخر سؤال اللي هو لا كورب سي دو اف. دونك دابا غنرسمو لا كورب سي دو اف. لا فونكسيون اللي عندي هي اف دي اكس يقال ا سور اكس، ولكن كما شفتو من الحالة الاولى والحالة الثانية ا بوزيتيف ا نيجاتيف. الا كان ا بوزيتيف مشيتي حسبتي اف دو ا، اف دو ان اف ديال واحد هي اعلى واحد اللي هي ا، يعني ان الصورة ديال واحد هي ا. دونك كما قلنا الدالة راه امبير، يكفي انك ترسم على نصف منحنى وتستنتج الجهة الاخرى. دونك الا غنرسم غتعطيني دالة تناقصية، كل ما هي غادية من زيرو بليس لانفيني الدالة تناقصية هنا غتكون متوازية مع محور الاراتيب، وهنا عاوتاني غادية مع محور الاراتيب. بما ان الدالة دالة فرضية كتكون متماثلة بالنسبة لأصل المعلم، يعني هنا مماثلة ديال هاد النقطة غتجي تقريبا غتجي هنا. دونك نفس الطريقة غتكون غادية مع محور الاراتيب، نفس الطريقة غادية مع محور الافاصي. دونك حاولوا ديروا التماثل المركزي. نمشيو لهاد الحالة ا نيجاتيف، حسبتي اف دو ان غتعطيك ا على واحد اللي هي ا، ولكن ا رد البرهان سالبة، الصورة ديال واحد غتكون هي مو ا غتجي هنا. الدالة دالة تزايدية، دونك غادية مع محور الاراتيب جيت موال لانفيني، وغادية مع محور الافاصين، يعني غادي متوازيين مكيتلاقاوش. دونك بما ان كاين التماثل المركزي مماثلة غتجي تقريبا عند واحد، دونك الدالة غتكون غادية عاوتاني مع محور الاراتيب افاصين، وغادية مع محور الاراتيب في التوازي. حاولوا ديروا نتوما الشكل متماثل، يعني يكون متماثل بالنسبة لأو، نفس الشيء هنا يكون متماثل بالنسبة لأو، داكشي اللي رسمتيه هنا ترسمو في الجهة الأخرى. دونك هذه هي دراسة عامة بالنسبة لدالة الهدلول ولا إيبربول. من بعد غنشوفو ديزابليكاسيون، يعني يمكن نعوض أ بقيمة عددية إلا كانت موجبة غتعطيني هاد الحالة، كانت سالبة غتعطيني الحالة الأخرى. دونك كيكون المهم كتكون دالة متماثلة في الأول، دالة الشلجم شفناها دالة متماثلة بالنسبة للمحور الاراتيبي، هنا دالة متماثلة بالنسبة للمركز المعلم اللي هو او.